Coucou, bonjour tout le monde, bonjour les copines, bienvenue dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, سلام البنات، مرحبا بكم عاوتاني معايا في فيديو جديد. دونك اليوم عندنا نهار الاخر ديال رمضان، غدا ان شاء الله العيد، ومع هذا الحجر الصحي الواحد ما كيزعم يشري حتى شي حاجه من برا. دونك اليوم غادي ندير بوغ لا بروميير فوا اون بروميير اكسبيريونس حلوه في الدار. دونك انا من الناس اللي تيحماقوا على ديك الحلوه ديال ريشبون، فسولت عطاوني مقادير بالنسبه للناس. الاغلبيه كيكون عندهم لو دوزاج بالنسبه لواحد الكميه ديال الحلوه الى اخره. كيف ما كتعرفوا حنا غير جوج ديال الناس، انا وراجلي وليداتي صغار ما تياكلوش هذا الشيء هذا بزاف. المهم كياكلوا الحلويات ولكن ديال الدار في الشكل، لانه ما مولفاش كندير صراحه الحلوه ديال الدار وهذا الشيء كامل. مولفه كنشري كلشي عندهم لي بسكوي داكشي الاخر هو اللي كيفضلوا. دونك المهم غادي نحاولوا نديروا حلوه ديال الدار، وخليكم معايا غنحاولوا نديروا ريشبون اليوم. المهم البنات كيف ما قلت لكم غادي ندير ريشبون، ولكن انا غنحاول ندير كميه اللي هو دوزاج عشوائي. غندير كيف ما تيقولوا عيني ميزاني، ما غاديش ندير داك المقادير اللي عطاوني باش ما تخرجش ليا كميه كبيره، لانه صراحه ما عندي ما ندير بها، ما غاديش تكال وغادي تبقى قدام. دونك انا وجدت هنا القصريه ديالي وخديت هاد الزبده هذه. المهم كاين بزاف اللي تيستعملوا الزبده مارغارين، هذه حتى هي مارغارين ولكن هذه ديال الدهن والطبخ، يعني كتليق الاستعمال ديال الحلوه وكيف ما كتقدر تليق هذا لا طاختي زعما اطاختيني. انا ما كنستعملهاش صراحه اطاختيني، كنت شريتهم الا زعما الا احتاجيت هكا شي حاجه بوغ لا كويسون، داكشي علاش خديتهم. المهم هنا عندي الزبده ديالي، دونك غادي نستعمل هذه. عندي الخمارات، عندي السكر غادي، عندي الخمارات، عندي البيض، الطحين، الزيت. المهم غندير مقادير عشوائيا فقط وغادي نشوفوا هاد الحلوه كيفاش غادي تخرج اليوم. دونك غادي نحاول ندير تقريبا هاد البواطه ديال الزبده، غنزيد معها جوج كيسان ديال كومون ديريج ديال السكر سنيده. من بعد غندوبهم مزيان وغادي نزيد شويه ديال الزيت، وغادي نزيد تقريبا كاس ديال الزيت ولا كاس ونص ديال الزيت، وغادي نزيد 3 ديال البيضات، وغنحرك داكشي مزيان نخلطو مزيان. المهم غندير فريمون مقادير عشوائيه اليوم، وغنشوفوا هاد ريشبون كيفاش غادي تخرج. يلا خليكم معايا غادي ندوز للتحضير شويه بشويه. نزيد نقرب لكم غير شويه من لو بلان دو طرافاي باش تشوفوا معايا شنو كنخربق هنايا، وقبلوا على هاد ريشبون ديال التخربيق ديال اليوم. راه انا ما كنعرفش نصاوب الحلوه صراحه، اول مره غادي ندير الحلوه في الدار لانه بزاف ديال البنات اللي زعموني وقالوا لي ديري الحلوه في الدار وغير جربي وشوفي النتيجه. دونك صراحه نعاود نقاد لكم شويه، صراحه غادي نجرب وغادي نشوف النتيجه فاش غتخرج لينا اليوم. المهم ها حنا غندوزو الوقت انصامبل. اوبس ماي جاش، البيضه الثانيه هي تقريبا كامله تزلعات هنا عندي في لو بلون دو طرافاي. المهم ها هو البيض ديالها كامل هنا، مي معليش غنزيد السكر فاني، ايفات
Ah non, c'est bon, ça y est. Je pense que j'aurai besoin de la farine tout à l'heure. انا نزيد سكر فاني، غادي نزيد جوج، وغادي نزيد جوج ديال الخمارات ديال الحلوى. دونك هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا، ها انا العجينه ديالي كملتها جمعتها، وغادي نبدا راه كتجي رطبه، كيكون الشكل ديالها رطب، ما كتكونش قاصحه. المهم انا غادي نبدا ندير كويرات ونقادها في البلاطو ديالي، ومن بعد غادي ندخلها للفران وخليوكم معايا. المهم هما الكويرات كنديرهم غير صغيورين بهذا الحجم هذا، حيت ما عارفاش صراحه واش كتزيد كتكبر ولا واش كيضاعف الحجم ديالها ولا لا. المهم غادي نحاول ما نديرهمش كبار بزاف ونشوفوا كيفاش غتخرج هاد الحلوه هادي اليوم. المهم هادشي اللي كاين. عندي فكره اخرى ديال انه هاد العجينه هذه ما كنتش كنتخيلها غتخرج كثيره هكا بهاد الحجم هذا. دونك سكو جو في فير هو انه غناخذ نص ديال هاد العجينه وغادي نخلطو مع البودره ديال الكاكاو، وهكذا غادي ندير واحد الشكل اخر اللي هو ماشي ريشبون، اللي غيكون حلوه بحال هكا غير دايره مكركبه سميتو بالبودره ديال الكاكاو، اللي غادي نقدر نزوقها من بعد يا اما بشويه ديال الشكلاط ولا بشويه ديال لي زاموند ايفيلي. المهم انا غادي نشوف كيفاش غادي ندير ليها. توت لي فاصون انا غادي نبقى غادا مع الحلوه ديالي بحال هكا بشويه بشويه حتى نكملها، وخليكم معايا وراه ملي غتخرج من الفران كذلك غتشوفوا معايا كلشي لي زيتاب كيفاش كيدوزو حاجه بحاجه. المهم ها هو البلاطو ديالي البنات. دابا انا غادي نشعل الفران نسخنو ونخشي البلاطو الاول ونشوفوا النتيجه ديال هذا البلاطو هذا. كيف ما قلت لكم هاد العجينه راها كثيره بزاف، خرجت ليا بزاف، دونك غادي ناخذ نص ديالها غادي نخلطو دابا بلا بودغ دو كاكاو. دونك هانتوما هنايا انا قسمت العجينه ديالي على جوج، خديت هاد لا بودغ دو كاكاو، هاد الباكيه هادي غادي نخلط نص ديال العجينه والنص الاخر غادي نخليه بلاش، هذا غادي نخليه بلاش، غادي نخدم به مع الحلوه الاخرى. وهاد النص غادي نزيد عليه لا بودغ دو كاكاو وغادي ندخلو فيه مزيان ونشوفوا النتيجه كيفاش غتكون ديريكتومون معكم. ها هي الاولى. المهم ها هي وجدات صراحه مزيانه، حتى الريحه ديالها عاد هي زوينه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا انا وجدت الحلوه الاخرى باقي عندي هنا، وباقي عندي كذلك هنايا. عارفين العواشر هذه وكتخص شحال من حاجه. المهم خدينا هنايا راكم عارفين خاص دائما نيطواياج، خدينا العصير لا صوص بيستو والبزار لانه تقادا، خديت كذلك البزار حبوب ديال المولان، وخديت الزيتون. هادشي كلشي راه داز من نيطواياج، والثوم وهذا سميتو كنور ديال الثومه. وها هو الكوفيتير ديالي اللي غادي نخدم به اليوم. خدالي كذلك هاد الشيء الاخر اللي كان خاص واللي نقدروا نحتاجوه. المهم كنحيدوا الشك باش ما تبقى حتى شي حاجه خاصه. المهم هذا هو اللي غادي نستعمل ديال المشماش، هو اللي غادي ندير فيه الحلوه ديالي. خديت كذلك شنو اخر بان دومي، الدراري راكم عارفينو تيموتوا على بان دومي لي طاختين هذاك الشيء ما كيتحيدش. وزدت عاوتاني كنور لا نحتاجو، راه عندي بزاف ولكن زدت لانه ما ربما نحتاجو. ها هو خديت ديال الدجاج وخديت ديال الحوت. المهم خديتهم كاملين باش ما نوقفش عليهم. خدينا عاوتاني لي طاختليت بحال هكا الدراري لانهم ضروري هادو في البلاكار كيكون عندي بالكثره، ما يمكنش ما نديرش ما يكونوش عندي هاد لي طاختليت. ولادي كياكلوا هادشي بزاف بزاف بزاف. وخدينا كذلك ميلكا ليليا عمر، وخدينا كذلك الكيت كات لانه تيموتوا على هادشي.
خدينا كذلك هادو لي باكي ديال ايمينيمز، لانه راكم عارفين العيد، هذه الصغيره للصغيوار وهادو الكبار، لانه العيد و ضروري بحال هادشي خصو يكون. شنو خديت اخر؟ خديت الشيبس الكبار، راكم عارفين فاش العشيه ما كيكون ما يدار كنديروا شي فيلم في التلفازه وكناخذوا الشيبس وكنبقاو كل ايام تاكل قدام التلفازه كنتفرجوا شي فيلم ولا شي حاجه وكناكلوا الشيبس ديالنا. المهم هادشي اللي كاين هاد الساعه. خدينا لهم كذلك العصيرات وخديت داكشي ديال لي شاركوتري اللي غادي نقدر نحتاج غدا الفطور وهذا ما كان. خديت لهم هادو كيحماقوا عليهم هاد ديال الفيتامين لانهم تيحماقوا عليهم الدراري. المهم ما ديوش على ضفاري راهم ماشي مسخين، راه غير الحلوه ديال الكاكاو اللي دخلت ليا تما، داك لابودر ديال الكاكاو اللي دخلت ليا تما. المهم انا غادي نقاد البلاطو الثاني، غنحيد هاد الحلوه هذه كامله نديرها في الطبيسيل ونقاد البلاطو الثاني باش ندخلو للفران. وخليكم معايا غادي نديرو هاد الشيء جميع. خاص كنحيدو هاد الشيء هنا، غنحيدو كلشي غنحطوه هنايا في هاد البلاطو هذا، وغادي نعاود نوجد بلاطو واحد اخر غندخلو للفران وسميتو، وغادي نخوي عليهم لا كونفيتور ديالي. المهم البنات انا كنكمل الحلوه ديالي دواور، وكيف ما قلت لكم غتبقاو معايا غادي نصاوبوا لاصوص ديال البيتزا اونصومبل. كنا باغيين نصاوبوا لا بات ولا صوص، ولكن صراحه ما عنديش الوقت. غادي نصاوب البيتزا راها موجوده، غادي لا بات شريتها موجوده، دابا غادي نصاوبوا غير لاصوص كيف ما شرحت لكم. راه كنقادها في الدار، كندير لاصوص طوماط ديالي اللي كنديها ونجيبها مزيان مع شويه ديال الماء وشويه ديال زيت العود، وكندير فيها شويه ديال الزعتر كذلك الملحه كذلك شويه ديال البزار، وكنقليها مزيان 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 مع كاس تاع الماء. ومن بعد كنزيد عليها الطون ديالي اللي غنستعملو في البيتزا. كنخلط بعدا كاينات واحد الكميه هي الاولى ديال 3 العلاب ديال الطون كنديرهم في داك لاصوص باش كتكون لاصوص طوماط ديالي فيها الطون وفيها داك النغمه ديال لي زانغريديون. وعاد ديك الساعه كندوز للتحضير الاخر ديال البيتزا. المهم احنا كندوزو نهار مجموعين وصافي هادشي اللي كاين. Tu veux goûter? Tu veux goûter le gâteau? C'est pas encore fini. Oui. Tu veux goûter? Tu veux le goûter? Allez, prends un, tu vas voir. Ils étaient déjà mis au four. Tu goûtes et tu me dis qu'est-ce que tu en penses, si c'est bon, le biscuit, si c'est pas bon. Tu me dis. C'est bon? C'est bon le biscuit? C'est vrai? Oui. Ok, très bien. Tu les transportes comme ça? Oui, ça c'est les blancs. Ceci c'est avec la poudre de cacao. On a mis le chocolat dedans pour vous. Après, on va voir pour la décoration comment on va faire. On va plonger J'adore. dans de la confiture. Déjà, je vais voir la confiture là si c'est la bonne. Je suis contente pour demain. هي الطريقه اللي كندير بها انايا لاصوص ديال البيتزا. غادي نخليها بمطيشه بحال كتقلى واحد شويه مع زيت العود وكيدخل فيها داك البزار وداك الملحه، وغادي نزيد كاس ديال الماء معاها وغنخلي هاد لاصوص هادي غطيح مزيان هانتوما كيف ما كتشوفوها قدامكم، وكنزيد نحك عليها شويه ديال الزعتر. ها هو عندي الزعتر هنا، غادي نزيد واحد شويه، غادي نحكو غير بين يدي، غيتهرس هنا باش يدخل. وهذا هي الصلصه ديال البيتزا، كتكون ساهله
وما كنديرش فيها انا الخضره طيب. انا الخضره راكم شفتوا ديال البيتزا كنبغي نقطع داك البصله رقيقه، وكنبغي نقطع حتى لي بوافون الا كنا غنديروهم رقاقين وصافي. المهم غنخلي هاد لاصوص هذه كطيب مزيان، وغادي نضيف عليها هاد لي بو ديال الطون ديالي. غادي نزيدو 2 ولا 3 على حسب الكميه. شوف شحال بكم نتوما ديال الناس وشحال من بيتزا غادي ديروا. المهم انا غادي نزيد 2 حيت كيخصني انا تكون عامره صراحه، كنبغيها تكون عامره. غنزيد الثاني، وهذا ما كان لاصوص ديال البيتزا. المهم انا وريتها لكم اليوم. بالنسبه للمره اخرى ان شاء الله راه غادي يكون عندي الوقت اكثر وغادي ندير معكم لاباط حتى هي. دابا وريتكم غير لاصوص وصافي. بالنسبه للخضر كتقطعوا البصله ديالكم رقيقه، كتقطعوا كذلك الفلفله ديالكم حتى هي رقيقه، وكتزيدوا الفرماج ديالكم على حسب الاختيار. كندير فيها انا الفرماج، وكندير فيها لي شامبينيون، وكندير فيها الزويتينات، وكندير فيها المهم الفرماج من التحت ومن الفوق. قبل ما نحط كنفرش الفرماج، وكنحط البصله ديالي وداكشي الاخر كامل، ومن بعد عاوتاني كنفرش كوش اخرى ديال الفرماج فوق داك الشامبينيون، فوق داكشي كامل اللي حطيت. المهم هي لاصوص ساهله مهله انا وريتها لكم. غادي نكمل تحضيرات اخرى وحنا مجموعين. هانتوما البنات دابا انا لاصوص ديالي قربت توجد. ها انا درت هنايا الكوكو في هاد الطبسيل، وغادي نبدا نحيد عليا سميتو نحيد هادو الحلوه ديالي. غادي نبدا نحيدها ونديرها في الكوك. هانتوما كيفاش كتشوفوا كيفاش خرجات، راه كتخرج كميه كبيره. انا خويت عليها الكوفيتير باش تشرب ليا كامله. دابا راها شربات مزيان. غادي نزيد نخلطهم مزيان في الكوفيتير، ونبدا نحيدهم نلاقيو وحده بوحده ونديرهم في الكوكو ونصاوب الحلوه ديالي. Je pense que je vais même parfois mélanger, tu vois, les blancs et les noirs. المهم راه غادي تجي كبيره. انا درت البيض مع الكحل، غادي نخلطهم بحال هكا، وحده بيضاء وحده كحله ديال الشكلاط، وغادي نديرهم في الكوك ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا. ها نتوما راه جهاد عمرها ما دارت الحلوه في حياتها. اول مره كنديروا الحلوه عندها كتقولوا ما زويناش، راه والله حتى صدقات زوينه البنات. المهم ولدي داق وحيده ديال البسكويت وقال لي ماما سي تري بون. اذا راكم عارفين الدراري ما تيعرفوش يكذبوا، تيقولوا غير اللي كاين الصراحه. هو انتوكا قال لك سي تري بون، اذا سي تري بون. انا غادي نبقى غادا بنفس الطريقه كيف ما كتشوفوا. غادي نلاقي وحده بيضاء مع وحده كحله، نخلطوا شويه، حيت انا ما كنبغيش شي حاجه اللي كتكون عندها واحد القاعده عامه كلشي بنادم كيدير نفس الحاجه. انا كنبغي فاش كنبغي ندير شي حاجه تكون شويه مختلفه، ولا كتكون فيها واحد المهم اللمسه ديال الجهاد، ما تكونش كيف ما عطاوها لي كنشدها وكنطبقها. لا دائما، وانا معروفه بهذه المساله هذه، دائما كندير واحد الحاجه على حساب الذوق ديالي ولا على حساب الفكره اللي انا كتبان ليا غتكون حسن. دونك غادي نبقى غادا بهذا الشكل هذا بشويه بشويه تنكمل التبصيل ديالي، ومن بعد غادي نوريكم التبصيل النهائي. المهم لاصوص ديال البيتزا راه وجدات. غادي حتى هو غنقطعوا البصيله وداكشي، وغادي نقادو البيتزات ديالنا، وغادي ندوز للتوجاد ديال الحوت في الفران. راه انا خرجتو من الفريغو ديجا عندي مشرمل بالقزبر ومعدنوس وكلشي، دونك ما غنضربش معاه التمر، غير غنخرجو من الفران. غادي سميتو غادي نخليه راه هو خرج من الكونجيلاتور تطلق، غادي نخليه يتطلق مزيان، وغادي نقطع عليه شويه ديال البصله ومطيشه ولا غنديرهم في الميكسور، وغادي ندخلو في بلاطو الفران. وهذا الشيء اللي كاين. المهم هيا
Va donner papa. Va donner. Va donner le crayon à papa. Papa il veut. Va. Il y a une bouscule. Allez, va. Allons donner le crayon. Les biscuits. On va te donner les biscuits. Tiens. On va donner à papa. Papa, il va te frapper. Tiens, d'abord, avant de donner ça à papa, papa il va te donner le biscuit. Viens, on va dire papa, tu veux le biscuit. Tiens, tu donnes ça. Quoi? Goûte. Ah, pourquoi? Goûte. Ah? Oui? Où t'es allé? Je te donne, tu goûtes, Omar? Oui. Elle a quel goût, Yvette? Je te donne Yvette, tu goûtes aussi. Avec le coco. هانتوما كي كتشوفوا هنايا البنات، ها هو التبسيط ديالي تقريبا كمل. انا جبت عاوتاني بلاطو واحد اخر من الفران، وها حنايا غاديين كنصاوبو بشويه بشويه. ها هو البلاطو الاخر انا جبدتو، وحنا باقيين. هادشي صراحه كيشد الوقت، كيبغي الواحد يكون عنده النهار كامل ما عنده ما يدير فيه. المهم هادشي اللي كاين. حنا كنصاوبو عاوتاني هنايا واحد الشكيل، ها هو هكايا هاد الشكل غير هكا. كنخلطوا ديك البيضه مع الكحله وغنصاوبوها بحال هكا ونشوفوا. المهم حنا غير كنضيعوا الوقت وهذا الشيء اللي كاين. المهم من هذا الشيء كامل انا جبت الحوت ديالي حتى هو هنا، ها هو كيتسلق. واش غادي نديرو في الفران؟ راه مشرمل كلشي. غادي ندير اليوم الحوت في الفران كيف ما قلت لكم، وغادي ندير البيتزا وصافي. هادشي اللي غادي يكون، وغادي نديرو شي حاجه ديال الشلاضه. حنا غنشوفوا على حسب الوقت، لان الوقت راه ما تيقدش فاش كتكوني كديري الحلوه. وهاد التخربيق هذا ما نعاودش لكم على الوقت اللي كيشد صافي. المهم البنات راه باقي عندنا بلاطو اخر في الفران، وحنا باقيين كنزيدو هنايا. راه تبارك الله خرجات بزاف هما باقيين هنايا كنصاوبوهم. مهم غادي نكملوا هادشي بشويه بشويه. انا غادي نصاوب دابا البيتزا ديالي، وبقاو معايا انا غنوجدها دغيا. هانتوما دابا راه كتبان لكم واضحه. ها الصلصه ديالي، ودرت المطيشه حتى انا بغيت نقول البصله دواور، و لي بوافغون فير دواور. وغادي نزيد عليهم اليوم ما غنديرش لي شامبينيون، غندير شويه ديال هذا الشرائح ديال الدجاج بحال هكا. غادي ندير شرائح ديال الدجاج، غادي نقطعهم بشكل طولي، وغادي نديرهم شويه فيها حتى هما كيجيو زوينين صراحه. هاد الدجاج المدخن جربوا وردوه، هي الخضار غادي تعجبكم، كيجيو زوينين مع داك النسمه ديال الثوم. وهذا راه كيجي هائل. مهم انا درت الشرائح ديالي هكا، وغادي دابا ندير الفرماج ديالي، فرماج حمار وكذلك موتزاريل والزيتون. ها هو عندي الزيتون هنايا، خديت هاد الماركه هذه اليوم. غادي حتى هو نقطعو لانه ما مقطعش، غادي نقطعو رقيق وغادي نضيفو من الفوق، وغندخل هادشي كلشي للفران. ومن بعد غادي ندوز للحوت ديالي. راه تسلق صافي، الحوت ديالي تسلق مزيان. هذا الفرماج حمر، راكم عارفين البيتزا هي الفرماج. الا ما كانش فيها الفرماج كفايه راه كتسمى وغضيعتوا الوقت ديالكم، ما كتجيش لذيذه. المهم انا كيخصني يكون فيها الفرماج كفايه حمر، وكنعاود نزيد الموتزاريلا حتى هي
كميه كبيره، عاد كندخل هادشي كامل للفران. ومن بعد غادي ندوزو للحوت ديالنا نديروه حتى هو في الفران. المهم الافطار ديال اليوم مع هاد الحلوه شدات لنا الوقت. الموزاريلا باقا شويه قاصحه بحال خرجت من الكونجيلاتور، غنتسناها تزيد تطلق شويه وعاد ندخل هادشي للفران باش نزيد شويه الكميه ديال الموزاريلا عاد ندخلها للفران. المهم البنات كيف ما قلت لكم الفطور ديال اليوم راه غادي يكون فيه غير الحوت في الفران، وغيكون فيه بيتزا بحال هكا وشويه ديال العصير وشويه ديال الهتوف الاخر راكم عارفين اللي كيحطوا الناس كاملين في الطابله. جا ريوسي على الفران. واللي الهتوف الاخر اللي كيحطوا الناس كاملين في الطابله. وصافي هادشي اللي كاين اليوم. المهم عندنا بيتزا ديال الحوت، بيتزا ديال الطون والحوت في الفران. انا غادي نوجدو دابا. المهم نكمل هادي، نتسنى داك الموزاريلا شويه ديكونجلا راه حيت باقا قاصحه شويه. كان هادشي كلشي في كونجيلاتور وهادشي اللي كاين. المهم هانتوما معايا حتى نساليو النهار ديال اليوم. المهم البنات هانتوما هي البيتزا ديالي ها هي وجدات هنايا. تسنيت داك الفرماج تطلق مزيان ها هي وجدات. المهم تقولوا لي من بعد الراي ديالكم في طريقتي في تحضير البيتزا. المهم انا راه كنديرها بحال لي بيتزا ديال برا ديال اصحاب المحلات. المهم ها هي نخليها هنايا جانبا، نحطها غير هنا. المهم نخليها غير هنايا وغادي ندوز للتحضير ديال الحوت ديالي. ها هو جبدتو راه هو تسلق راه ديجا مشرمل. عندي جوج ديال ليلو موشتي بحال داك المره، راه كنت ديجا شاركت معكم الوصفه. هنا بقى ليا هذا البصله مقطعه دواور غادي نفرشها، وعندي كذلك الفلفله خضراء مقرده دواور حتى هي غادي نفرشها كامله في التحت. وغادي ندوز لسميتو غناخذ حبه ديال البصله صغيره. ما غنحتاجش انا ناخذ صراحه حبه ديال البصله صغيره. المهم ها هو هادشي فرشتو لتحت. غادي نشد دابا غير هاد الطرف ديال البصله ديالي اللي بقى، حيت البصله كانت كبيره بزاف. ها هو النص ديالها بقى هنا، وغادي نزيد عليه النص ديال هاد لو بوافرون روج، هاد البابريكا الحمراء هادي غنزيد النص ديالها ماشي كامله حيت هنا ما عنديش كميه كبيره باش غادي نحتاج هاد الصلصه تكون كثيره. المهم هاد النص هذا غناخذ النص ديالو لان بصح كبير، وانا ديجا البلاطو فرشت فيه البصله ما يحتاج. ها هو فرشت فيه البصله ولي بوافرون فير. غادي نزيد هاد الزويتينات وغادي نقطع نص حامضه حتى هو دواور وغادي نفرشو. دابا هاد النص ديال البابريكا وديال الحامضه وديال بغيت نقول البصله ديالي غادي نديرو مع هاد المطيشه في الميكسور، غادي نديرهم يطحنوا. ومن بعد غادي نزيد هاد الصلصه مع فاش غنطحنهم غندير عليهم شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار، وغادي نجي نزيدهم على هاد الحوت ديالي. ومن بعد دونك بالنسبه لي ما بغاش تضيع الوقت البنات في التعصير الحامض في لا ماشين سميتو، راه الطريقه هذه افيكاس الفرشيطه وكنديروا غير هكا وما نعاودش لكم. راه العصير ديال الحامضه ديالنا كامل كيخرج. المهم ها انا عصرت هاد نص حامضه عليه مزيان. غادي نزيد دابا شويه ديال الملحه شويه ديال البزار و غندخلو للفران وغادي نوريكم فاش غادي نكون ساليت كلشي.
ها هو الحوت ديالي، يلا خرجته من الفران. هانتوما كيفاش كتشوفوا راه طاب مزيان من الجهه الاخرى، قلبته باش تحمر عاوتاني حتى من هاد الجهه هادي. ها هي لاصوص وقفات، ما بقى فيها لا مال حتى شي حاجه. المهم دخلت البيتزا ديال الدراري هي الاولى، وباقا هاد البيتزا هادي كنتسنى يخوى ليا الفران باش ندخل البيتزا الثانيه. وها الشليده ديالي انا قطعت داك القزبر ومعدنوس، وغادي نصاوب لا سالاد ماروكان وصافي. هادشي اللي كاين المهم اليوم. ها هي الطبله ديالي كيف ما العاده، واخا داكشي راه مزروب اليوم ما لقيناش الوقت مع ديك الحلوه ديال ريشبوند انا نوجد حوايج كثيره. المهم ها البيتزا ديال الدراري وجدات، الحوت في الفران حتى هو وجد، والبيتزا ديالي انا وراجلي اللي فيها الخضار راه هي حتى هي وجدات. ودرنا شلاضه داك لا سالاد ماروكان، ودرنا البغرير. وكالعاده هنا كنحط في المشروبات وفي حوايج اخرى، وغادي نجيبو اتاي والى اخره. المهم الا عجبكم الفطور ديال اليوم، واخا هو راه فطور مزروب ما كانش عندي الوقت نزير حيت الفران اليوم خدمنا به بزاف الحلوه. المهم ما تنساوش تخليو ليا لي لايك، وسنقول لكم ان شاء الله مره اخرى فيديو اخر.